السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة مربعة سهلة وبسيطة لعمل بطانية بيبي أو مفرش سرير أو شال مستطيل أو أي حاجة طبعا حابين نكونها من مربعات. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بنستخدم في مربعنا النهاردة زي ما احنا شايفين اهو، بيكون شكل مكون من زهرة او وردة داخل المربع. بتتكون من 4 الوان. عندي هنا لون السيمون بيكون لون القاعدة، وعندي اللون الاخضر، بس طبعا الاخضر بتستخدمه الاغمق، انا بس عشان بطبق معاكم في التصوير فبحب ان احنا نصور بالوان فاتحة بحيث ان هي تبان الغرز معاكم. وهنستخدم الابيض، واللون الاصفر بيكون داخل قلب الوردة. بسم الله الرحمن الرحيم. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين، ده بيكون سمك الخيط بتاعنا، مع إبرة رقم 3.5 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بكون مجموعة من السلاسل، بسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة أسحب الخيط وأخرج منه، طرف الخيط بشده وأقفل عقدة البداية. في البداية بكون 6 سلاسل، بيكون عندي على الإبرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. بلف الخيط وأخرج منها 1 2 3 4 5 6. هسيب آخر 5 سلاسل وأروح لأول سلسلة اشتغلتها، بدخل في الحلقة الأمامية، اسحب الخيط واخرج منها ومن الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. طرف خيط البداية بجيبه معايا في ظهر حرف الفي، عفوا في ظهر السلاسل اللي هي حرف الفي للسلاسل. وبعد كده هبتدي اشتغل اول سطر عندي. اول سطر عندي بيكون مكون من 12 غرزة عمود بلف، ما بين كل غرزة وغرزة باخد سلسلة. طيب بما اننا بنعتبر اول سلاسل الارتفاع هي اول غرزة عندي، فهشتغل 4 سلسلة. هعتبر الثلاثة الاولى منهم اول عمود، وسلسلة رقم 4 المسافة ما بين العمود الاول والتاني. بسم الله 1 2 عفوا 3، دول بعتبرهم اول عمود. 4 هي المسافة ما بين السلسلة، المسافة بين اول عمود وتاني عمود. بعد كده هدخل اشتغل 11 غرزة عمود بلفة داخل الدائرة. ازاي بنشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة، بقى معايا كده حلقتين، ولفيت لفة واحدة لانه ده عمود بلفة واحدة جاي من اسمه. بدخل الدائرة، اسحب الخيط واخرج. عندي على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من 2، بتبقوا 2 بلف الخيط واخرج منه. بعد كده عندي 1 2 سلسلة، 3 سلسلة، 4 سلسلة، وبكمل لغاية ما بيكون معايا 12. كده بكون وصلت لنهاية السطر. معانا بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. معانا 12 غرزة عمود، وما بين كل عمود وعمود في سلسلة مسافة. هروح لثالث سلسلة ارتفاع 1 2 رقم 3، بدخل وبقفل بغرزة منزلقة بالشكل دوت. طيب هبتدي اغير اللون للون الابيض قلب الوردة، وعلى فكرة ممكن الالوان تبدليها زي ما انت حابة. انا بس كل اللي قصداه ان انا طبعا الموديل يكون ايه هو اللي اشرحه قدامكم، لكن تبديل الالوان زي ما انتوا عاوزين. بقفل عقدة بداية وبسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة. اطراف الخيوط كلها زي ما احنا شايفينها بالشكل دوت، باخدها معايا ايه خلف الشوك. همشي بمنزلقة لغاية السلسلة، لاني مش هشتغل على الاعمدة ايه يا بنات في السطر دوت. ببتدي اشتغل على الفراغات. فوق كل سلسلة بشتغل غرزة بوب كورن، غرزة فشارة منتفخة مكونة من 5 غرزة عمود بلف. هرتفع بسم الله 1 2 3، وهعتبره اول عمود عندي، او فقط نعتبرها مجرد سلاسل ارتفاع، وداخل نفس الفراغ بشتغل 5 عمود بلف. 1 2 عفوا 3 4 5. لو هتعتبري السلاسل التلاتة اول عمود عندك بتشتغلي بعد منه 4. لو هتعتبريها مجرد سلاسل ارتفاع بتشتغلي ال5. بعد بسحب بقى الحلقة بتاعتي دي لفوق واخرج ابرتي 1 2 3 4 5. بنزل تحت حرف الفي، بكون تحت الضلعين زي ما احنا شايفين، وتاني احط اضيف الحلقة دي للابرة عندي واسحبها من تحت ايه الغرزة الاولى. هقفلها بسلسلة وهاخد سلسلتين مسافة 1 2. يعني فوق غرزة الفشارة باخد 3 سلاسل، واحدة منهم بنقفل الغرزة بيها، و2 بيكونوا مسافة ما بين الغرزة والغرزة. تاني هروح للفراغ اللي بعده، بسيب بقى العمود وبروح فوق السلسلة كون 5 عمود بلفة لتكوين غرزة فشارة. 1 2 3 عفوا 4 5.
بعد خامس عمود برفع الحلقة بتاعتي كده، وفي اول عمود عندي انا لو عديت من على اليمين اهو اول واحد، لكن جينا 1 2 3 4 5. حكمة ان انا بعد دايما من على اليسار يا بنات في غرزة البوب كورن، ان ساعات بيكون جنب منها غرز، فانا لو هعد طبعا من على اليمين وجنب مني غرز مش هعرف اول غرزة من ال5 فيه، فعلشان كده بعد من اليسار. لكن لو جنب منها سلاسل زي ما احنا شايفين فاحنا عارفين هي اول غرزة عندنا فين. ابتدي اسحب الحلقة دي من تحت حرف الفي للغرزة الاولى، اقفل بسلسلة واخد سلسلتين مسافة 1 2، وبكرر على كل فراغ يقابلني غرزة بوب كورن مكونة من 5 عمود بلفة، وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين يا بنات بيكون معايا 12 غرزة بوب كورن و12 غرزة فشارة، ما بين كل غرزة وغرزة سلسلتين مسافة. بدخل تحت حرف الفي للغرزة طبعا الفشارة نفسها، اسحب الخيط واخرج منها، ومن الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة هبتدي اضيف اللون الاخضر، وزي ما قلت لكم الالوان احنا بنحددها زي ما احنا حابين. انتوا طبعا بتستخدموا الاغمق، بس عشان التصوير يكون واضح معايا بضطر ان انا اصور بالالوان الفاتحة. بقفل عقدة بداية وبسحب من الحلقة الموجودة عندي على الابرة، وببتدي اروح للسلاسل، بردك بشتغل على السلاسل مش الغرز، بمشي بمنزلقة لغاية السلسلتين. طيب فوق كل فراغ بشتغل 4 غرزة عمود بلفة واحدة. هرتفع 1 2 3 وهعتبره اول عمود بلفة موجود عندي، وداخل نفس الفراغ اشتغل كمان 3 عمود 2، يبقى كده 1 2 3 4. فوق غرزة البوب كورن باخد سلسلة مسافة، هروح للسلسلتين واشتغل 1 2 3 4 سلسلة، وهكذا سلسلة 4 عمود سلسلة 4 عمود سلسلة 4 عمود لغاية ما اوصل لنهاية السطر. وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين بعد ما اشتغلت في كل فراغ 4 عمود سلسلة وهكذا لغاية ما وصلت للنهاية، في ثالث سلسلة ارتفاع بدخل وبقفل بغرزة منزلقة. هبتدي بعد كده اشتغل اخر سطرين موجودين عندي في المربع. اول سطر بيكون بشكل غرزة الجراني، وتاني سطر بيكون بشكل مربع الاعمدة، يعني كأننا بندمج المربعين مع بعض. طبعا في نهاية المفرش خالص او البطانية بتشتغلي بطريقة غرزة الجراني، ان انت بتشتغلي على بتسيبي زي ما احنا شايفين فراغ ما بين كل مجموعة من الاعمدة. هبتدي امشي بمنزلقة لاني هبتدي اشتغل على الفراغات اللي فيها سلسلة كده 2 3، وهبتدي بعد كده بقى اضيف اللون السيمون. اللون ده من الالوان الجميله جدا، هاديه وبتهدي الاعصاب خالص. بقفل عقده بدايه وبسحب اللون الجديد، خصوصا لو هتعملي بيه مفرش سرير للعروسه او بطانيه بيبي هتكون في منتهى الجمال. هي تركيبه الالوان دي عامه لطيفه جدا، حباها انا. بمشي بمنزلقة لغاية الفراغ، وهبتدي بقى داخل فراغ السطرين الأخيرة أو السطور الأخيرة بشتغل فيهم بغرزة العمود ب2 لفة. لو حابين تطبقوا بغرزة العمود بلفة واحدة مفيش أي مشكلة. هبتدي ارتفع بسم الله 1 2 3 4، وده بيكون ارتفاع غرزة العمود ب2 لفة. أول فراغ ببتدي أكون فيه زاوية مكونة من 4 عمود ب2 لفة 3 سلسلة 4 عمود ب2 لفة. هعتبر نفسي اشتغلت أول عمود منهم، أروح أشتغل رقم 2، بيكون عندي على الإبرة حلقة بلف 1 2. احنا طبعا في العمود بلفة كنا بنلف مرة واحدة، عمود بلفتين بلف مرتين، بيكون معايا على الإبرة 3 حلقات الأساسية واللفتين. هدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، بيكون معانا 4. هلف الخيط واخرج من 2 يتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من 2 يتبقوا 2، بلف الخيط واخرج من كده 1 2 3 4. وزي ما قلت لكم مفيش اي مشكلة لو هتشتغلي بغرزة العمود بلفة واحدة. 1 2 3 سلسلة وارجع تاني اكون 4 غرزة عمود ب2 لفة كده 1 2 3 4. تمام. 1 2 3 ورقم 4 الأخير بالشكل ده. زي ما احنا شايفين كده اشتغلت عندي هنا الزاوية.
الخيط الاخضر خلاص في المرحله دي بسيب منه 10 سنتي، وكل الخيوط اللي عندي ورا بسيب 10 سنتي وببتدي اقص. وبعد ما بقص بنضفها بيورة التنظيف خلف الشغل. هنا مش هاخد اي سلاسل يا بنات، مباشره هروح الف الخيط مرتين على الابره، مش هاخد سلاسل ما بين كل فراغ وفراغ. الفراغ اللي جاي هشتغل فيه 4 عمود ب2 لفه بس، يعني مش هشتغل فيه مرتين، مره واحده بس. الزاويه بس هي اللي بشتغل فيها مرتين، 4 عمود 3 سلاسل 4 عمود. 2 3 4. تاني برجع 4 عمود في الفراغ اللي بعده بدون اي سلاسل مسافات. 2 3 4. تاني ارجع الفراغ اللي جاي بيكون فيه زاوية، يعني بشتغل فيه مرتين، 4 عمود 3 سلسلة 4 عمود في نفس الفراغ. 1 2 3 4. بس كده؟ لا طبعا، 1 2 3 وتاني في نفس الفراغ 1 2 3 4. وارجع اكرر زي ما احنا شايفين يا بنات، اني بشتغل الفراغ اللي جاي فيه 4 عمود والفراغ اللي بعده فيه اهو ده 4 عمود وده 4 عمود، وارجع تاني اكون زاوية مكونة من 4 عمود 3 سلاسل 4 عمود، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية المربع. هكمل وارجع لكم. السطر اللي جاي بيكون اخر سطر معايا، وبعد كده بنبتدي نشبك بطريقة غرزة المنزلقة. 1 2 3 رابع سلسلة ارتفاع ببتدي اقفل فيها بغرزة منزلقة. السطر اللي جاي ما عنديش فيه اي مشكلة. المرة دي بقى مش هشتغل على فراغات يعني بطريقة غرزة الجراني، لا هشتغل على كل الفراغات اللي بتقابلني، يعني كل الاعمدة وكل الاماكن اللي فيها ايه فراغات. لكن هنا انا طبعا ده مش بيعتبر عندي فوقيه سلسلة فمش بشتغل فيه. هنا فوق اول عمود بشتغل 1 2 3 4، وبرضك السطر التاني بيكون من نهاية المربع بيكون بغرزة العمود ب2 لفة. وارجع تاني بكرر معاكم، لو حابين تشتغلوا بعمود بلفة واحدة مفيش مشكلة. هلف الخيط مرتين، انا بعتبر نفسي ارتفعت فوق العمود الاول عمود زيه، فوق العمود التاني عمود، وكل فراغ بيقابلني بشتغل فوقيه عمود زيه بالظبط. يبقى كده 1 2 3 4. طيب هتقابلني بقى الزاوية اللي فيها 3 سلاسل، برجع تاني اكرر بشتغل فيها 4 عمود 3 سلسلة 4 عمود في نفس الفراغ. 1 2 3 4. 3 سلسلة 1 2 3، وكمان مرة في نفس الفراغ 4 عمود. 1 2 3 4. ببتدي امشي على كل الفراغات اللي تقابلني. انا كده خلاص بصوا خلصت الزاوية. هبتدي بقى اشتغل على كل فراغ يقابلني غرزة عمود ب2 لفة زي اول عمود فراغه اهو يا بنات، عشان ساعات بيكون الاعمدة اللي اشتغلتها هنا بتداري عليه شوية. عمود، والعمود اللي بعده عمود، وبعده ورقم 4. طيب هيجي هنا بقى المكان عندي هنا اللي فيه الفراغ، انا مش بشتغل في الفراغ نفسه لكن بشتغل في حرف الفي اهو، بيكون فوق الفراغ، بس هو حرف الفي ده بتاع العمود دوت الاول من ال4 دول. زي ما احنا شايفين كل فراغ بقى هيقابلني هشتغل عليه غرزة عمود ب2 لفة زيه كل الفراغات، ما عدا ال3 سلاسل بشتغل فيها 4 عمود 3 سلسلة 4 عمود.
وارجع فوق كل عمود عمود، والزاوية طبعا بنشتغلها زي ما احنا شفنا لغاية ما بخلص المربع بتاعي كله. هكمل السطر كله وارجع لكم نشوف طريقة التشبيك مع بعض. كده بنكون وصلنا لنهاية المربع بتاعنا النهاردة. زي ما احنا شايفين، في اخر حاجة بعملها اني بقفل بغرزة منزلقة في اخر سلسلة ارتفاع رقم 4. طيب طريقة التشبيك بتكون باستخدام غرزة المنزلقة. بمشي بس لغاية ما اوصل للزاوية، او بتبتدي تقص الخيط وتبتدي توصلي من اول خالص. نمشي بمنزلقة لغاية المكان دوت. هبتدي بقى اجيب المربع. لما بشبك المربعات على ظهرها، يعني مش من وش الشغل. تمام يا بنات؟ هنزل في المكان ده، هعمل غرزة حشو زي ما احنا شايفين. بعد كده هاخد سلسلة تديني بس مسافة ان انا اقدر اتحرك في شغلي. زي ما احنا شايفين عندي هنا كل غرزة فيها حرف في، فيها ضلع امامي وضلع خلفي، وهنا في ضلع امامي وضلع خلفي. لما بكون بشبك يا بنات، باجي هنا في الغرزة المربع اللي في وشي على طول، باخد الحلقة اللي قدام وشي على طول الامامية الفرونت لوب. اما بالنسبة للمربع اللي بيكون في الخلف، بسيب الامامية وبروح للخلفية اللي هي الباك لوب. يبقى فرونت لوب مع باك لوب. اسحب الخيط واخرج من الاتنين، ومن الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. تاني بكرر حلقة امامية اللي قصادي مع الحلقة الخلفية اللي بعيدة عن وشي في المربع اللي في الخلف، اسحب الخيط واخرج من كل الحلقات اللي عندي على الابرة، وبفضل اكرر امامي مع خلفي امامي مع خلفي. لو هتخيطي بالخيط والابرة بنفس الطريقة بتدخلي في نفس الحلقات يا بنات. عفوا، بدخل في الامامي من هنا والخلفي من هنا واسحب الخيط واخرج. طيب بالخيط وبالابرة بدخل كده وارجع اخرج من المكان ده، الحلقة الخلفية هنا مع الامامية هنا، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية الخط اللي انا فيه. وبحط كل المربعات مرة واحدة، يعني اشبكها او اخيطها بالطول وارجع اخيطها بالعرض بالشكل ده. لما باجي طبعا بقلب شغلي الناحية التانية، بيكون ده مكان التشبيك زي ما احنا شايفينه. بصوا قد ايه جميل ومميز، وبيكون بنفس اللون الاخير اللي عندي في السطر. الحلقه طبعا اللي انا كنت سايباها هنا والحلقه اللي كنت سايباها هنا هي اللي بتبان معايا مع الخط اللي بيكون في المنتصف زي ما احنا شايفينه، وبيكون شغلي متساوي ما فيهوش اي بروز زي ما احنا شايفين. دي كانت فكره الفيديو بتاعنا النهارده، المربع الزهره زي ما احنا شايفينه. اتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. ولو عندكم اي استفسارات اكتبوا لي وانا على راسي من فوق ان انا اعيد اي حاجه انتوا حابينها. وكمان استنوني فيديو جديد من وي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.